بتمرق وانت بالنعمة وبالحكمة وبالقامة بتكبر قدام الناس وقدام بيك. والأيام بتمرق ونطلع بحالنا اليوم ومزودك صار بيت قربان. والأيام بتمرق ومنشوفك واقف مع الواقفين وناطر يوحنا حتى يغطسك بالمي مثل ما غطسن كلهم. وبينك وبينهم عملت كأنه ما في فرق، مع أنه في فرق. هني جايين يتوبوا على خطيتهم، وانت اللي بلا خطية جاي تتوب معهم. ويوحنا بيتحير، غريب أمرك، جاي تتعمد عندي وأنا اللي لازم أتعمد عن إيدك، بس هيك لازم يتم كل بر. قلت له هي إرادة بيي، إرادة بيي إني أحملكن كلكن بحب وإني ما أهرب. الحب بيحمل مسؤولية كل اللي بحبن، وأنا بحبكن كلكن، بحمل مسؤوليتكن وبموت معكن ومن أجلكن. هيدا كان الكلام اللي قاله بيك، هيدا كان الكلام اللي قاله بيك يوم اللي قال لك بس طلعت من المي أنت ابن الحبيب، عنك رضيت. نعم يا رب، بيك حبنا وجعلنا أولاده، وإن شاء الله عنا بيكون راضي.